تشوف القمر لونه أحمر. أكبر مصائبك بحياتك كلها أنك تشوفه أحمر ولا تخاف. أكبر مصائبك اللي ممكن تراجع حساباتك فيها أن الله يخوفك ولا تخاف، ولا حتى تصلي ويمكن تنشغل بتصويره بعد. الخسوف ليس عقاب، ولكنه آية من آيات الله يخوف الله بها عباده، وتتحرك لها القلوب الحية وتورث فزعا من تغير الحال الطيب إلى ضده، وتذكر المؤمن أن الله قادر على أخذه وتغيير حاله. ولذا شرع للمؤمن أن يظهر خوفه من الله، فيفر إلى الله، فيفزع إلى الصلاة والصدقة وإلى ذكر الله والدعاء والاستغفار حتى ينجلي. اللهم ارحمنا برحمتك يا رحمن.